بسم الله الرحمن الرحيم. يا اهلا بيكم. ان شاء الله هنتكلم النهارده عن برنامج الاوتوكاد، ودي مقدمة عن برنامج الاوتوكاد. هنشوف في المقدمة ايه هو برنامج الاوتوكاد، وايه ازاي نشأ برنامج الاوتوكاد، وايه التطورات والمراحل اللي مر بيها برنامج الاوتوكاد لغاية الاصدارات الجديدة اللي ما بين ايدينا دلوقتي. وكمان هنشوف مع بعض محتويات الكورس بتاعنا ان شاء الله. اولا برنامج الاوتوكاد ده من احد منتجات شركة اوتوديسك، بل وكمان بيعتبر من اهم منتجات شركة اوتوديسك. برنامج الاوتوكاد ده برنامج لعمل الرسومات والتصاميم الهندسية، وبنستخدمه في العديد من المهن الصناعية برضه. طيب ازاي نشأ برنامج الاوتوكاد؟ كان في المخترع اللي هو اسمه مايكل ريدل، كتب برنامج اسمه انتر اكت بلغة البرمجة SPL سنة 1977 عشان يشتغل على أجهزة الكمبيوتر أو على جهاز الكمبيوتر الخاص بشركة مارين شيب سيستمز. وكان البرنامج اللي هو انتر اكت ده كان هو أول برنامج تصميم ورسم بمعونة الكمبيوتر. وكان أصحاب الشركة ديت اللي هي شركة مارين شيب سيستم كان هما جون ووكر ودريك دان. الشريكان جون ووكر ودريك دان قاموا بتأسيس شركة مع عدد من الشركاء برضو، شركة برمجيات باسم مارين سوفت وير بارتنرز، واللي عرفت فيما بعد باسم اوتوديسك. يبقى اذا شركة اوتوديسك اللي مؤسسها هو جون ووكر وديريك دان، والشركة دي كان اسمها في الاول مارين سوفت وير بارتنرز، واللي تحول اسمها بعد كده الى اوتوديسك. شركة اوتوديسك قررت ان هي تعيد برمجة برنامج انتر اكت مرة تانية من جديد، ولكن بلغة السي. طب ليه اختاروا لغة السي؟ علشان البرنامج بتاعهم الجديد يتلائم مع أجهزة IBM الحديثة، وغيروا اسم البرنامج إلى مايكرو كاد، وتم تغييره برضو إلى الاسم الحالي إلى أوتوكاد. الإصدار الأول من برنامج أوتوكاد كان في ديسمبر 1982، وكانت بمجرد أدوات بدائية خاصة برسم الخطوط اللي هي اللاينز، والاشكال المتعدده الخطوط اللي هي البولي لاينز، والدوائر اللي هي السيركلز، والاقواس اللي هي الاركس، والنصوص اللي هي التكست. وزي ما احنا شايفين دلوقتي احد المهندسين بيدي للكمبيوتر مجموعة من الاوامر عن طريق الكتابة، والكمبيوتر بيحولها الى خطوط ورسم زي ما احنا شايفين كده بالظبط. وده كان شكل الاستخدام في الاصدار الاول لبرنامج الاوتوكاد. ولتطوير البرنامج استخدموا لغة C++ في منتصف تسعينات القرن الماضي، ومنذ سنة 1986 أصبح برنامج الأوتوكاد هو برنامج التصميم الأكثر انتشارا على مستوى العالم. في إصدار أوتوكاد 2007 أصبح الرسم مش مجرد ثنائي الأبعاد بس، ولكن أصبح الرسم ثلاثي الأبعاد وبطريقة سهلة وبإخراجات كويسة، نتيجة التحسينات المستمرة اللي عملتها شركة اوتوديسك على هذا البرنامج. شركة اوتوديسك طورت برنامجها المميز اوتوكاد عن طريق اصدار عدة اصدارات مختلفة من البرنامج، ولكن هذه الاصدارات كانت اكثر تخصصية عشان تتناسب مع تخصصات هندسية معينة، زي مثلا اوتوكاد اركتكتشر، اوتوكاد الكتريكال، اوتوكاد ميكانيكال، اوتوكاد ستراكشرال ديتيلينج، وغيرها من العديد من الإصدارات التخصصية لبرنامج أوتوكاد. دي كانت نبذة مختصرة عن تاريخ البرنامج، وده كان علشان تعرف ان انت قدام برنامج له تاريخ. هنتكلم دلوقتي ان شاء الله عن محتويات الكورس بتاعنا.
محتويات كورس برنامج الاوتوكاد اللي انا بتمنى ان شاء الله ان اطرحه عليكم بطريقة كويسة، وانكم ان شاء الله تستمتعوا بيه ونتعلم بطريقة ان شاء الله مختلفة وسهلة وسريعة بإذن الله ازاي نرسم بيه اللوحات والشغل الخاص بينا. اول حاجة في محتويات الكورس بتاعنا هي المقدمة اللي ما بين ايدينا دلوقتي. تاني حاجة الدرس اللي بعديه او المحاضرة اللي بعديها هي ضبط واجهة المستخدم، وبعديها ضبط اعدادات البرنامج، وبعديها ان شاء الله هنرسم بلان معماري من البداية، وبعد كده هنرسم اللوحة الإنشائية للمحاور والأعمدة، وبعديها بإذن الله هنرسم اللوحة الإنشائية للأساسات للقواعد المنفصلة، وهنرسم بعديها اللوحة الإنشائية لسقف الدور المتكرر، وهنرسم بعديها لوحة التفاصيل الإنشائية. وهنشوف إذا كان يعني في المحاضرة اللي بعديها إن شاء الله هنشوف إذا كان الرسم المعماري موجود معانا. كان احد الزملاء رسمه واداك البلان المعماري، وانت عايز بقى تشتغل عليه وتحول هذا البلان المعماري الى بلان انشائي، سواء كان محاور واعمدة او اساسات او سقف متكرر وهكذا. بعد كده هنشوف اي اوامر مهمة تانية ما تعرضنا لهاش خلال الكورس بتاعنا. طيب ايه الجديد في الكورس بتاعنا؟ الجديد ان شاء الله هو ان الكورس ده هنتعلم فيه الاوتوكاد من خلال مثال فعلي، وان الاوامر اللي هنتعلمها ان شاء الله مع بعض هتكون متسلسلة حسب خطوات عملك في رسم اللوحات. وبكده هنكون ان شاء الله اتعلمنا الامر وامتى هنستخدمه وهنستخدمه في ايه، وان شاء الله يكون كورس ممتع ان شاء الله، وربنا يعيننا باذن الله على تكملة هذا الكورس، ونسألكم الدعاء. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.